صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس؟ بخير الحمد لله يا ربي. اليوم راح نديرو chou-fleur. chou-fleur نص راح نقليه، وهذا عبستو خليته يبرد، درت له صدر تاع دجاج، كمون، ثوم وبصل وفلفل كحل وعكري والحشيش وحبه بيض وملح وفلفل كحل، voilà. ودوكا واش نديرو؟ و la sauce تاعو نديرها بالدرسه بالدجاج، voilà. كي نديروها بالدرسه بالدجاج يعني هذا هو، ها هي بالدرسه بالدجاج، ها هي. هي normalement ما تجيش لا باللحم لا بالدجاج في، voilà. هاي ليك نديروها هنايا غير بالدرسه راهي. ومن بعد هادوك واش نديرلهم؟ هادو واش نديرلهم باش ما واش نديرلهم؟ هادو نقليهم، نلمهم في الفرينة، تحب ديروهم كويرات، تحب ديروهم صبيعات وتقليهم، voilà. هاوليك هذا شوفلور، واحد الريحة راهي بالحشيش وتوابل وكلش، وصدر تاع الدجاج لداخل باش يجي بنين، ونلموهم في الفرينة ونقلوهم، voilà. هنا كيفاش لميتهم بالفرينه، voilà. ها هي la farine نلم فيها، ودوك درت الزيت تسخن، الزيت ما تكثريش منها، الزيت ما تكثريش باش ما يجوش فيهم الزيت، يتحمروا برك، هذا ما كان. voilà هنا كيفاش راني نقلي فيهم، voilà باش يجوا لازم يجوا محمرين، voilà. خلوهم يحمروا، ما كثرتش الزيت، voilà. هنا كيفاش راني نقلي فيهم، voilà باش يجوا لازم يجوا محمرين، voilà. خلوهم يحمروا، ما كثرتش الزيت، voilà. هاهم كيفاش تقلاو، شوف كيفاش جاو. وهنا كاين شوية حبيبات درتهم مقليين، درت une bonne salade. دوك ندير la sauce من الفوق، voilà. هاهيك voilà. دوك نسقي الشوفلور، هاوليك الشوفلور كيفاش جا. voilà voilà كيفاش طابلي طاجين شوفلور، يجي كي طاجين الكفتة، هذا طاجين شوفلور. وهنا مقلي une salade، هذيك تاع البارح قعدت لي ودرت la salade، voilà. Bon week-end mes amis، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تمتعتوا بالوصفه تاعي وسيوها، تجي هايلة وسهلة. C'est des croquettes de chou-fleur، كاين يقولوا croquettes de chou-fleur، كاين يقولوا طاجين chou-fleur. Voilà voilà، نقول لكم بقاو على خير، نتهلاو في روحكم. Bon week-end mes amis et bon appétit. صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ لاباس؟ بخير الحمد لله يا ربي. اليوم راح نديرو chou-fleur. chou-fleur نص راح نقليه، وهذا عبستو خليته يبرد، درت له صدر تاع دجاج، كمون، ثوم وبصل وفلفل كحل وعكري والحشيش وحبه بيض وملح وفلفل كحل، voilà. ودوكا واش نديرو؟ و la sauce تاعو نديرها بالدرسه بالدجاج، voilà. كي نديروها بالدرسه بالدجاج يعني هذا هو، ها هي بالدرسه بالدجاج، ها هي. هي normalement ما تجيش لا باللحم لا بالدجاج في، voilà. هاي ليك نديروها هنايا غير بالدرسه راهي. ومن بعد هادوك واش نديرلهم؟ هادو واش نديرلهم باش ما واش نديرلهم؟ هادو نقليهم، نلمهم في الفرينة، تحب ديروهم كويرات، تحب ديروهم صبيعات وتقليهم، voilà. هاوليك هذا شوفلور، واحد الريحة راهي بالحشيش وتوابل وكلش، وصدر تاع الدجاج لداخل باش يجي بنين، ونلموهم في الفرينة ونقلوهم، voilà. هنا كيفاش لميتهم بالفرينه، voilà. ها هي la farine نلم فيها، ودوك درت الزيت تسخن، الزيت ما تكثريش منها، الزيت ما تكثريش باش ما يجوش فيهم الزيت، يتحمروا برك، هذا ما كان. Voilà، هنا كيفاش راني نقلي فيهم. Voilà، شوفوا باش يجوا، لازم يجوا محمرين. Voilà، خلوهم يحمروا، ما كثرتش الزيت. Voilà، هنا كيفاش راني نقلي فيهم. Voilà، شوفوا باش يجوا، لازم يجوا محمرين. Voilà، خلوهم يحمروا، ما كثرتش الزيت. Voilà، هاهم كيفاش تقلاو، شوف كيفاش جاو. وهنا كاين شوية حبيبات درتهم مقليين، درت une bonne salade. دوك ندير la sauce من الفوق. Voilà، هاهيك. Voilà، دوك نسقي الشوفلور. هاوليك الشوفلور كيفاش جا. Voilà كيفاش طابلي طاجين شوفلور، يجي كي طاجين الكفتة. هذا طاجين شوفلور. وهنا مقلي une salade، وهذيك تاع البارح قعدت لي ودرت la salade. Voilà، bon week-end mes amis، j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تمتعتوا بالوصفه تاعي وسيوها، تجي هايلة وسهلة. C'est des croquettes de chou-fleur. كاين يقولوا croquettes de chou-fleur، كاين يقولوا طاجين chou-fleur. Voilà، نقول لكم بقاو على خير، نتهلاو في روحكم. Bon week-end mes amis et bon appétit.